صباح النور الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تصبحوا تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه تمام، الصحة والعافيه. يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله افضل الظروف وافضل الاحوال ان شاء الله يا ربي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل عليه افضل الصلاة والسلام. كما شفتوا كنبداو النهار ديالنا خيتي بالتبخيره. هانتوما شوفوا، هانتوما شوفوا ريحه العود ما شاء الله. خديت هاد l'appareil هناتني من البخور، تصوروا البخور بقى عندي، كنت كنبخر بهاد المبخره هادي باقي ما عمري استعملتها حيت هاد خديتها قلت بلا ما نكرفسها، واصلا déjà بغيت نبخر بها غندير الالومنيوم، ما غنديرش الفوط اللي درت فيها هادي حيت هاديك ديال الضو، داكشي علاش ما درتش فيها الالومنيوم. هادي كتخدم غير بهاد ال liquide. ايوا هادشي ما كان. ونبداو الفيديو ديالنا بالقران، ضروري نهارنا صباحنا كيبدا بالقران. دابا انا راني درت pause على حساب ال copyright. ايوا هادشي ما كان. هنا راه جبت البطاطن ديال الدراري هادو باش غنبدل ليهم، نجمع ليهم بيتهم en général، بيتهم مرون. هاد البنات كيقولوا لي الفرفاله لاش دايرة لهم هنا، حيت الدراري ما عندهمش الشرجم، كندير لهم الفرفاره كيتبدل، كيتجدد الهواء في البيت، كيتجدد البنات الهواء في البيت، وثاني كيتبدل الهواء في البيت البنات، وكي ها هي خدمات كيتبدل الهواء في البيت. وعاد نبدل لهم البطانيات، نبدل لهم كلشي ونجمعوا لهم. وانا راه درت اتاي ديالي سخون باش نفطر، جبت معايا كرواسه واحد الكوميره سخونة من الحانوت، غادي نفطر ان شاء الله باذن الله. وغادي نوض ندردق على مولاتي الدار واحد الدرديقه. بعدا قبل ما ندردق عليها غنمشي ندير واحد الكيكه طيب، كنقول شنو نسيت الالومنيوم، ماشي مشكل دابا نهبط نجيبو. وغادي نطفي هاد التلفازه هادي، ها هما كيصبحوا وليداتي شاعلينها. ايوا وغادي نوض ان شاء الله باذن الله اللي درتها نتوما معانا. عرفتوا البنات الدنيا مرونة، وغادي نخلي هذاك غنزيد نرونها باش نسالي وغادي نجمع. غادي ندير واحد هنا ال dessert، خليه يبقى غير هنا غطيتو نسالي ليه. غادي ندير بعدا واحد الكيكه ديال الكوكا، دابا هي الاولى باش غادي نخوي الفران باش ندير الدجاج يطيب. انا غنقول نصاوبو ونقول لكم المكون. مكشكشه هذا نقول لكم شنو درت فيها. ها المكون درت فيها كوكا كتجي خطيرة، انا درت 3 ديال البيضات، كاس الزيت، كاس ديال سنيده، ايوا وكوكا هذيك كوكا صغيرة ديال 25 سنتيلتر، وغنخلط مزيان. كتجي مفشفشه وكتجي بنينه وكيجي فيها واحد le goût خطير. دابا غادي نصاوبها، غادي نزيد الطحين وغنزيد الخمارات. نتوما البنات هنا راه زدت الطحين، زدت 3 الخمارات حمر ياكو، وزدت واحد ال sachet ديال الكاكاو. صافي الكيكه راكم عارفين كتبغي تجي خفيفة، راني ما خدمتش ال batteur، ما خدمتش Moulinex، خدمت غير ال fouet ساهل vite fait. صافي. وبالنسبة للطحين درت كاس ونص، باقي تنخلطها دابا ونشوف واش نزيد ولا. وغنزيد واحد المعلقة ديال الخل ضروري في الكيكه باش كتجي مفشفشه، كاس معلقه كبيرة البنات باش كتجي الكيكه مفشفشه وكتجي بنينه. صافي غندهن ال moule، الفران راني شعلته، غندهن ال moule، نزيد عليها واحد شوية ديال الطحين لانها باقا ما تجمعاتش، وغادي ندير ال moule وغادي ندهنو وغادي نديرها طيب. ايوا وها نتوما معانا. هاد دابا باقي غاد خالتي وجارتي واحد الجيران المزيانين الله يعمرها دار، فيها جارتي وفيها خالتي الصراحة. غادي دير ليا المخمار ودير ليا الملوي، جبت معايا نيت الطحين، غادي تصاوبوا ليا وانا غنتعاون انا وياها اليوم، غادا تعاوني. وانتم معايا. درت الباربه تسلق، وغادي ندوز نجبد الكسكاس باش ندير الخضرة تفور، واختكم يديها هنا ويديها هنا. بغيت نحيد بعدا داكشي ديال الشلاضه هو الاول، وغسل الماعن ونخوي الكوزينة ونرتبها، وديك الساعة نمشي نجمع الدار حيت باقا متبوعه بالغدا، خصني نديه للدراري من المدرسة. البنات درت الكسكاس كما شفتوا، درت خيزو واللوبيا الخضراء، واللوبيا الخضراء درتها وخيزو والبطاطا هما درتهم اضراب عام ما عندو يطيح، درتهم باش يتبخروا، باش كيجيو مبخرين كيجيو زوينين. دابا غادي نغطيهم ونخليهم يتبخروا. البنات دايرة حديث ومغزل، هنا درت لهاد الكاسرونه ديال العجيبة ديالي اللي كتعجبني، درت الكبيدات والقنيصات والقليب والعنيقات، درتهم هنا مع شوية ديال الحامض وعصرتو ودرتو هكاك باش نديرهم يطبخوا واحد شوية باش تتحيد منهم ريحه الزفوريه، حيت باغا نديرهم بالدغميره. ايوا قولوا اختكم راها حجات، البربره راها طابت، زدتها غير واحد شوية باش تشرب الماء باش كتجي حمراء. الخضرة اللي درت راه قربات تفور. هنا زدت درت الخيار ومطيشه، شوفوا يديا بالخرقوم، خيار ومطيشه. غادي نزيد لهم الخس، غنخرج نجيبهم، غندير الماكلة للدراري. انا نوريكم الكيكه ديالي المناضه، باقا ما درتهاش في الثلاجه. ها الكيكه ديالي طابت، ها انتم شوفوا تبارك الله كي جات مفشفشه وجات زوينه. خليتها هنايا، حطيتها تتبرد. ايوا وهنا دزت البنات هذيك اللي قلت لكم راني سلقت. هنا البنات دزت سالا ديال الخرقوم، خصني نجيبو معايا. درت هنا الدغميره، درت البصله حكيتها، الثومه، سكينجبير والبزار والسمن، دويمه البقري، دويمه القزبور، حيت ما كنديرش القزبور في الدغميره، وديال الزعفران وديال الثومه. وغادي نزيد عليهم دوك القنيصات وداكشي وغنخليهم يطيبوا. هذه هي الدغميره ديالي. هانتوما الغزالات، ها الخضيره ديالي ها هي تفورات، غير فورتها لان كتجي مسلوقة ما كتجيش زوينه، هكا مفوره كتجي زويونه. انا درتها خليتها في الكسكاس. سوا هي هذيك، راه درت الماء باش نسلق les pâtes. هنا الدغميره ديالي راه درتها كطيب، ها نتوما شوفوا تبارك الله كي كتجي، راه باقا ما عقداش وباقا غنزيدها شوية ديال الخرقوم، نزيدها شوية ديال الخرقوم. ها نتوما ما نخرج ندي الغدا للدراري، نجيب معايا الخرقوم، وباقا غتشرب وغتوقف وغتجي يا سلامه. ترى واحد الرويحه تبارك الله ما شاء الله. ايوا هنا هاد الدجيجات ديالي هنا راه عمرتهم انا بالشعريه الصينية والشامبينيون. ها نتوما واخا ما باينش اللون ديالهم، راهما راه صوفر، وسبحان الله العظيم هاد التليفون اللي كنصور به ما عرفتش علاش، واش حيت الشرجم عندي، الشرجم كيعكس الضوء ولا ما فهمتش. ايوا هاد الطاوه ديالي كنحمر فيها انا الدجاج. دابا انا غطيت بها شلاضه، تنزيدها الخس وغنغطيهم بالورق ديال الزبدة وغندير ليه الالومنيوم وغندخلو يطيب على خاطر خاطرو. وانا دابا غنكون ساليت من الكوزينه، mais غادي توقف ليا الدغميره وتسلق ليا les pâtes، صافي غنكون ساليت. الفران غادي نشعلو وغنخليه على خاطر خاطرو يطيب الدجاج، يعني واحد السويعه د المكانة غادي يكون طاب. غادي ندير حاجة وحده محدي تفكرتها، غادي نتك الصدر هكا باش دغيا يطيب ليا، واخا الفران دغيا يطيب ليا حيت غادي نحمرو، غيطيب كامل في الفران، يعني كيستاهلوا حتى ساعة حتى ساعة ونص. ايوا هادشي ما كان، وباقي نجمع هاد الرجيلات غنكورديهم مزيان باش ما تزلاش ليا الدجاجة من طيب. وهادشي الحباب هي الاخرى حيدتها. ايوا كما قلت لكم شلاضه، الدجاج راه هو في الفران كيطيب، راه شعلت الفران. هنا الدغميره غادي نمشي نجيب نزيد راسها واحد كنور ديال البري، غادي نزيدها شوية ديال الخرقوم عاد نعلكها. الدار باقا كما قلت لكم مرونة. غنهز ال panier ديال الوليدات كما قلت لكم، راه نتوما 11:15، خصني نمشي ندي لهم الغدا وغنمشي. وها نتوما معايا تنجي ان شاء الله باذن الله. عاد نجمع الدار، نشرت بعدا الحوايج، صبنت الحوايج نشرتهم، وغنخلي النقيلاب باش من نجي ان شاء الله باذن الله غادي نقضي شغلي في خطره. صافي غادي نفيني شغلي وغادي نسالي وغادي نجلس. صافي غنخرج نيت دابا معايا، غنمشي حتى للكتبيه نجيب معايا ال chapeauterie، ندي للدراري بعدا الغدا للمدرسة ونجيب معايا ال chapeauterie، نجيب معايا داكشي اللي خاصني، وغادي نجي غنهزي واحد ال sac ديالي ها هو. والله الا كنقطر بالعرق، يا ربي غير ما نمرضش وصافي، مع déjà مريضه باقي و déjà، ولكن الحمد لله. يلاه البنات هانتوما معانا. 11:30 ضربات بالزربه، ما عرفتش واش غادي نلقى مول المعقوده نوبتي ولا ما نلقاهاش. لقيتو هو هذاك، ما خديتهاش، ناخذ لهم غير الطون ساندويتش الطون وداك الشيء ونمشي نتسخر ونرجع. خليت الفران شاعل، غنمشي ونرجع باش نكمل. دابا صافي بقى ليا غير الجمع ديال الدار وال finition والتجفاف. ايوا ها نتوما معنا الحباب الزينين، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في تتم الفيديو الجاي ان شاء الله ديال ال finition ديال الحطان ديال كلشي. يلا الحباب، السلام عليكم.